شوف لي عيسى وين يا عباس؟ انت على راسي، انا بدي اخرب الدنيا في الحرامية السياسية الكلاب، كرمال يغطوا سراياتهم، الله لا يوفقهم. يعني بتعرفوه انتم هذا؟ ما بعرف، نحن واقفين هون. شو زلزال؟ عامر! زلزال ليك. عامر! كمل عباس. صار لك شيء؟ عباس طلع، طلع يا مصطفى. مصطفى خليك بس. يلا يلا كمل يلا. بالإسعاف. يا مدام لا، ما بدهم ياخذوك بالإسعاف. فيديو اندلاع حريق كبير في مرفأ بيروت. لا عذرا يا عذرا البناية، يا عذرا انفجار، انفجار نووي. I'm good, I'm good. What is it? ايه ايه منيح. هذا ال port عم يحترق، الهنجرات عم يحترقوا، في هنجر كبير عم يحترق. روح روح. منو انفجار هذا صاروخ؟ ليك القتلة بالارض، رح فرجيكم القتلة بعد ما حدا قرب عليهم. انتبه انتبه السيارة. واحد اثنين ثلاثة، أنا لا راجعون. هم في واحد كمان هون، هذا واحد كمان. شباب انتبهوا، في شيء عم ينفجر.